صباح الخير خويا محمد، نهارك مبروك، ربي يعاونك خويا العزيز. خويا toujours. موح حب يقول هذا الصندوق راهو جاي هكذا cacheté خويا. cacheté خويا من السعوديه. هذه حبه مازال ما نحيتهاش منه. ادخلت شو على ربي خويا، نشوفوا واش كاين من تحت. بسم الله، شوفوا خويا بطاطا كيف نقوها خويا. هكذا خويا. بسم الله خويا. تنقيها سما هكا بالحبه باش الشاري يديها نقيه خويا محمد. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. تبع تبع. لا حياة لمن تنادي محمد، عينا نوعوا فيهم بصح لا حياة لمن تنادي. شوفوا خاوتنا شحال كاين تراب. مليح. هذاك اللي قال لك عندك تراب تاع 10 سنين، شوفوا خويا صندوق واحد صدقني بالله. شوف التراب، شوف شوف. est-ce que حنا زعما صح يجي الشاري ونعطوها له هكذا؟ اقسموا بالله غير نقوها له بالحبه خاوتي. ها ها ها، نقوها له بالحبه كاع واش كاين حتى تولي تلمع باش المدام ما تحاوزوش ونعطوها له وما نفقروا وما نخسروا وما والو. وربي هو الرزاق، هو اللي يغني، هو اللي يفقر. parce que كان تجي طل تلقى على الفلاح هذا اللي.